بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. أهلا بكل الطلاب في كل محافظات مصر. عارف جدا إن كل الناس بتدور على الجدول بتاعتها، ناس كتيرة بتبعت لي رسايل عايزين محافظة القاهرة، عايزين محافظة القليوبية، عايزين محافظة مش عارف ايه المنوفية. كل محافظات، كل الطلبة في كل محافظات عايزين الجداول بتاعتهم، واحنا يعني أي جدول، والله أي جدول بنلاقيه أو أي جدول معانا بننزله على طول على القناة. وطبعا اي جدول بنلاقيه او اي جدول بنحصل عليه بنحطه لكم في الرابط اللي احنا بنسيبه على طول تحت اسفل الفيديو دوت. بتفتح الرابط الموجود وهتلاقي الجداول اللي نزلت، يعني مش هتلاقي كل المحافظات طبعا، لكن المحافظات اللي نزلت جداولها هتلاقي اللينك بتاع الجداول بتاعتها موجوده في الرابط الموجود تحت اسفل الفيديو دوت. هتلاقي الرابط في الوصف او في اول تعليق في كل المحافظات اللي احنا قدرنا نحصل على الجداول بتاعتها. معانا دلوقتي جداول محافظة البحر الأحمر. لكن يا جماعة، يا ريت في البداية ما تنساش تعمل لايك للفيديو ده، يا ريت كل الناس اللي بتتفرج على الفيديو تعمل لايك، واللي مش مشترك يعمل اشتراك عشان توصل له كل الجداول وكل الامتحانات اللي هننزلها. معانا جدول محافظة البحر الأحمر. هنبدأ مع الصف الثالث الابتدائي. هيبدأوا يوم 4/1/2020 مع مادة الرياضيات واللغة الإنجليزية، وبعدين يوم الأحد 5/1/2020 مع مادة اللغة العربية والتربية الدينية. بعدها الصف الرابع الابتدائي هيبدأوا يوم التلات 31/12 مع مادة اللغة العربية والتربية الدينية، وبعدين يوم الخميس 2/1/2020 مع مادة الدراسات الاجتماعية، وبعدين يوم السبت 4/1 لغة إنجليزية وعلوم، وبعدين يوم الحد 5/1 مع مادة الرياضيات. الصف الخامس الابتدائي هيبدأ يوم 9/1/2020 يوم الخميس مع مادة اللغة العربية والتربية الدينية، وبعدين يوم السبت 11/1/2020 مع مادة الدراسات الاجتماعية. يوم الأحد 12/1 العلوم، يوم الاثنين 13/1 الرياضيات، يوم الثلاث 14/1 اللغة الإنجليزية. جدول الصف السادس الابتدائي: يوم الخميس 9/1 اللغة العربية والتربية الدينية، يوم السبت 11/1 الدراسات الاجتماعية، يوم الأحد 12/1 الرياضيات، يوم الاثنين 13/1 اللغة الإنجليزية، يوم الثلاث 14/1 العلوم. الصف الأول الإعدادي: الخميس 9/1 لغة عربية وكمبيوتر، السبت 11/1 دراسات وتربية دينية، الحد 12/1 لغة إنجليزية ولغة إنجليزية بس، يوم الاثنين 13/1 جبر وإحصاء، يوم الثلاث 14/1 هندسة وتربية فنية، يوم الأربع 15/1 2020 مادة العلوم. الصف الثاني الإعدادي هيبدأوا يوم 9/1 يوم الخميس مع مادة اللغة العربية والتربية الفنية، يوم السبت 11/1 دراسات ودين، يوم الحد 12/1 جبر وإحصاء وكمبيوتر، يوم الاثنين 13/1 العلوم، يوم الثلاث 14/1 اللغة الإنجليزية، يوم الأربع 15/1 الهندسة. الصف الثالث الإعدادي: يوم الخميس 16/1 لغة عربية وتربية دينية، يوم السبت 18/1 دراسات ورسم، يوم الأحد 19/1 هندسة، يوم الثلاث 21/1 جبر وإحصاء وكمبيوتر، يوم الأربع 22/1 اللغة الإنجليزية، يوم الخميس 23/1 العلوم. الصف الاول الثانوي والصف الثاني الثانوي بينزل لهم بس الجدول بتاع المواد اللي ما بتنضافش للمجموع. بعد الجدول بقى الاساسي بتنزله الوزاره لكل المحافظات. هيبدا يوم الخميس 26/12 عندهم تربيه دينيه، يوم السبت 28/12 تربيه عسكريه، ده يعني للمدارس اللي فيها تربيه عسكريه، يوم السبت 29/12 تربيه وطنيه، يوم الاثنين 30/12 حاسب آلي. الصف الثاني الثانوي: يوم الخميس 26/12 تربيه دينيه، يوم السبت 28/12 تربيه عسكريه، يوم الاحد 29/12 تربيه مهنيه، يوم الاثنين 30/12 تكنولوجيا المعلومات. دي كانت جداول محافظة البحر، جداول كل يعني السنين الدراسيه محافظه البحر الاحمر. يا ريت في النهايه ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه، وكل الجداول دي هتلاقيها تحت في اللينك الموجود اسفل الفيديو.